عسلامة، مرحبا بكم في قناة عالم أميرة. اليوم باش نعمل مع بعضنا وصفة سهلة على الآخر وبنينة، وهي الكروكي. نستحقوا أول حاجة 4 عظمات نركضوهم بالقدا، donc بعد ما ركضناهم بالقدا نزيدوهم رشة ملح، سكر vanillé، 250 جرام سكر. نعاودو نركضوهم بالقدا. donc بعد ما ركضناهم بالقدا نزيدوهم مغرفة مش معبية خل، 250 مليلتر زيت. نعاودو نركضو كل مع بعض. donc بعد ما خلطنا العظم والسكر والزيت مع بعضهم، توا باش تزيدوا الفرينة تدريجيا لين تشد بعضها العجينة. donc تزيدوا تحطوا من الاول شوي، حطوا عليها sachet تاع 10 جرام خميرة مرطبات، خلطوا الكل مع بعضهم. نزيدو بعد ما خلطنا ال partie الاولى نتاع الفرينة، تو باش نعاودو نزيدو الفرينة من تبدا العجينة متماسكة. نزيدو هكا باش نحركوها باليدين. donc باش نحركها بيدي. كما قاعدين نشوفوا نحركوا العجينة متاعنا ونزيدو الفرينة كان مازالت تستحق. donc هذه العجينة متاعي بعد ما تلمت بالقدا كما قاعدين نشوفوا. لكم هذه العجينة متاعنا باش نقسموها على زوز كيما هكا، وباش ندوروها في الفورمة هذه. donc بعد ما دورناها كيما هكا باش نحطوها في البلاطو نتاعنا. كيف كيف بالنسبة لهذه. donc بعد ما حطينا الكعبات نتاعنا في الكروكي نتاعنا في البلاطو، توا باش ناخدو هذوما باش ننزلو عليهم كيما هكا شوي كيما قاعدة نعمل كيما هكاكا. مش برشا برشا. donc بعدها. باش ناخو خليط نتاع قهوة بعضم باش ندهنو بيهم الكروكي نتاعنا. توا باش ناخذ فرشيطة كيما هكا باش نزين الكروكي نتاعنا. قاعدين نشوفو كيما هكا. donc باش نحطو عليهم شوية سكر. باش ندخلوهم لل four على درجة حرارة 180 درجة. رجعت لكم. donc هذا الكروكي نتاعنا بعد ما خرجناه من ال four كما قاعدين تشوفوا مازال سخون déjà كما تشوفوا، خدا لون مزيان على الاخر من فوق وفيه زاد ريحة بنينة برشا. توا باش نقصو طروف طروف مع بعضنا ومن بعد باش نرجعوه لل four. donc نبداو نقصو. توا بعد ما قصيت الكروكي نتاعي باش نقلبوه ونرجعوه لل four باش ياخذ لون ويكون احلى. كما تشوفوا الكروكي نتاعنا حضر، خرجته من ال four، خذي couleur مزيان على الاخر وريحه بنينه. ان شاء الله يعجبكم وجربوا الوصفه تعطوني رايكم. ان شاء الله باش نعملوا مع بعضنا برشا وصفات. هذاك علاش ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس، وصحة وشفاء. بسلامة.